انا بالنسبة لي انا رجال خلفه، اذا يجيني حايط اعوج اعرف شلون، يجيني شغله عالية اعرف شلون اعالجها. انت راضي شنيشل ابخ جدك انا، مو تقولوا السيد راضي شنيشل؟ راضي شنيشل سيد مال لقو مال هندسة هو، وانت بالنسبة لك انت راضي شنيشل لاعب منتخب قديم. هسه راح هاي واحدة ثانية، انت لاعب منتخب عراقي، لاعب منتخب قوي. هسه هاي الوحدة الثانية على شناط روح جاي احكي ويا راضي شنيشل، احكي على راضي شنيشل. هسه راح احكي ويا راضي شنيشل، من الله وسبحانه وتعالى هذا الولد اللي نشرني يوديها راضي شنيشل ويشوف البصاروه. ليش ما تحطون المنتخب بالواسطات؟ ما يصير. راضي شنيشل طيح الله حظك وصبغك من لاعب الفريق هيك، طيح الله حظك وصبغك. هسه راح احكي انا على الله وروح توكل على الله، وراح احكي وين توصل لك هاي. روح. لا ما اروح بين ساعة. هسه المنتخب العراقي خرب. بالنسبة للجنة الاولمبية نطلب من اللجنة الاولمبية تغير المدرب العراقي، مدرب عراقي ما يفيدنا. نعم. بيره، بالنسبة لبيره جاب كاس اسيا بالمنتخب العراقي، وهذول شباب وذولك شياب وجابوا كاس اسيا، هذول شباب المفروض اقوى. انت ليش راضي تجي تخرب الفريق هيك؟ تنزل وتحط الواسطات بكيفك. يونس محمود ما يلعب من وراك، كرار جاسم ما يلعب من وراك، لواعيب 4 5 مقعدهم وين المحترفين ماخذين كاس اسيا. علي حسين رحيمه وينه؟ باسم عباس وينه؟ كلب ابن كلب، انت مو راضي شنيشل، كلب ابن كلب وفي مال الله. لا.